السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. شايفين القرنبيط الكريسبي الجميل ده؟ تعالى اقول لكم بيتعمل ازاي. بصراحه كان طعمه خطير قوي. انا هنا كنت جايبه قرنبيطه قطعتها زي ما انتم شايفين كده. القرنبيطه لا هي كبيره قوي ولا صغيره، قرنبيطه وسط كده على قدنا. انا هنا قطعتها ونضفتها، شلت الحاجات اللي بتبقى فيها كده وظبطتها زي ما انتم شايفين كده وبقت زي الفل. هاخدها بقى انقعها بميه وخل. وبعد كده اغسلها. وهنا كنت رفعت حله على النار وحاطه فيها ميه. واول ما الميه غلت نزلت بكمون وملح. تمام. وبعد كده قمت نازله بالقرنبيط بتاعي. طبعا القرنبيط بيستوي بسرعه، فاحنا مش هنطوله على النار، يعني بالكتير قوي من 5 ل7 دقايق بس. وهنا كنت محضره بوله فيها ميه. اول ما شلته من الميه قمت منزلاه في الميه البارده على طول. تمام. هنا كنت خلاص اول حطه طلعتها، وهنزل بالحطه التانية. واخدين بالكم انتوا من كلمه حطه دي؟ هنا كنت اظبطه بقى، وزي ما قلت لكم هو ما بياخدش نار كتير. وهنا بقى كنت جبت طبقين فيهم كل واحد فيه كوبايه دقيق، وحطيت على كوبايه الدقيق كمون وفلفل اسمر وكركم، وهحط ملح وشطه. وكل طبق هحط فيه معلقه كبيره نشا. وهقلب المكونات كويس. هنا في الطبق ده حطيت واحدة مرقة دجاج عشان تديله طعم كده، بتديله طعم جميل قوي. المهم لو وصلتوا معايا لهنا ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، واكتبوا لي بقى كومنتات حلوة كده زيكم. بصراحة انتوا ظبطتوني في الكومنتات اللي فاتت، ربنا يخليكم ليا يا رب. هنا كنت بحط معلقة دقيق، وحطيت في الطبق ده معلقة نشا، وحطيت في الطبق دوت بيضة. وهقلب المكونات، وبعدين جبت كوبايه ميه وهنزل واحده واحده كده بالميه لحد ما تبقى العجينه لا هي سايله قوي ولا تقيله قوي، يعني مظبوطه كده. ونزلت فيها بالخضره وهقلب الكلام ده كله كويس. تمام. وكده بقت جاهزه معايا. هجيب بقى القرنبيط بتاعي هنزله في الخلطه كده، وهطلعه من الخلطه ارميه في الدقيق، وهعفره كده في الدقيق كويس قوي، وهركنه على جنب بقى. وفي نفس الوقت كنت حاطه على البوتاجاز مقلايه فيها زيت بتسخن. تمام. هنا كنت بقول لكم اخلص الكميه وارجع لكم. هنا بعد ما الزيت سخن نزلت فيه بالقرنبيط. شايفين القرنبيط وجماله؟ لو وصلتوا معايا لهنا بصلوا على النبي. كده القرنبيط بيتقلى كده. كنت خلاص بقى هطلعه. شايفين لونه بقى جميل قوي ازاي؟ وكان بقى مقرمش وجميل. دي الطريقه بكل سهوله، مفيش فيها اي حاجه صعبه. وهنا كنت بنزل بالكميه التانية. الله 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 على القرنبيط. هنا بقى كنت قلت اعمل حبة مكرونة بالصلصة كده جنب القرنبيط. جبت حلة وحطيت فيها حبة زيت ونزلت عليها ببصلة، وشوحت البصلة لحد ما ادتني اللون الذهبي. وقمت نازلة عليها بالطماطم، وهنزل بفلفل اسمر وملح وكمون وشطة. وهقلب المكونات كويس، واسيبها بقى تتسبك. هنا كانت اتسبكت اهيت. هنزل عليها بالمكرونه. طبعا المكرونه كنت سلقاها. شايفين القرنبيط بعد ما اتقلى شكله بقى جميل ازاي؟ هنا كنت بنزل بالمكرونه. وهنا كنت عملت طبق سلطه بقى، والاكل كان خلص. شايفين المكرونه بالصوص الاحمر شكلها عامل ازاي؟ جميله قوي. وهنا القرنبيط شايفين كان شكله عامل ازاي؟ وجميل جميل جميل يعني. هنا كنت بوريك ان هو مستوي وطعمه